على الناحيه الثانيه لا، بص بقى على التصريحات، وبص على الضحك على الدقون، وبص على ابو لمعه بجد، يعني ابو لمعه بجد. وبعدين استاذ في التطفيش، انت بتجيب اللعيبه وتسلمها تسليم اهالي للجماهير. لا، الجماهير فهمت، جماهير الزمالك دلوقتي عارفه، جماهير الزمالك دلوقتي ما بقاش يتكل عليها الاونطه دي. يعني انت مثلا هنبدا مثلا في بدايه امام عاشور، انت مشيته ليه من البدايه وهو لسه في سنه ونص؟ واخد بالك؟ اكيد في مصلحه، والمصلحه انتوا كلكم عارفينها، كل جماهير الزمالك بتتكلم فيها، وكل مش جماهير الزمالك بس، كل مصر بتتكلم فيها. وبعدين في بند، حتى لو هو مشي المفروض ان في بند بيرجع ليا نسبه كذا، زي حمدي فتحي لما طلع، مش الانبي واخد منه نسبه 20% ولا 15% ولا 10%، مش لنادي الزمالك. المقاولين قعد لغايه لما محمد صلاح بيتنقل من بازل لتشيلسي لفورنتينا، مش فاكر فورنتينا وبعد كده روما وبعدين قعد مرتين، يعني 3 أندية المقاولين بيستفيد من محمد صلاح، ولغايه دلوقتي لو راح حته هيستفاد منه. فانت المفروض ليه هو الشركه ولا الوكيل ابدا من نادي الزمالك؟ ده انت لو خدت يا راجل 10 مليون جنيه هينفعوك في الازمه اللي انت فيها. بس انت استاذ تطفيش، زي برضو ما طفش سيف فاروق جعفر ويوسف اسامه نبي، وهو عارف ومتاكد ومقتنع ان الراجل ماضي في بيراميدز، وجابوا قعدوا عشان يسلموا لجماهير الزمالك ان انا جبته اهو، قعدته هو اللي الراجل مش راضي، ده عايز 12 مليون. 12 مليون ايه؟ هو بالذمه حد قعد معاه؟ انت قعدت معاه غير القعده دي عشان بس تفضحه قدام جماهير الزمالك وتعرفه وتقول لجماهير ده خاين ومش. انت فين؟ انت كرئيس نادي وابنك فين؟ السنه اللي فاتت لما خدوا دوري وخدوا كاس انت كنت فين؟ ما انت مضيت حسام عبد المجيد ومضيت سيد نيمار، ما مضيتش الاثنين دول ساعتها ليه؟ وكنت كسبان وفرحان والدنيا زي الفل. بس في نيه ان مش عايزين الاثنين دول ياخدوا 2 مكانين في القايمه يا اسلام. الناحيه الثانيه يقول لك انا بعت نادي الزمالك وبعت انا اسف امام عاشور من نادي الزمالك لاني استفدت ب 100 مليون جنيه، او نادي الزمالك استفاد ب 100 مليون جنيه. طيب ما رجعش ليه على نادي الزمالك؟ لان هم مش عايزينه، عشان الوكيل يستفيد بالحته بتاعت الفلوس دي كلها، بعد ما تبقى نادي الزمالك بقت للوكيل. مين اللي عمل العقد ده؟ وعلى انهي اساس؟ الزمالك اللي ابدا ولا الوكيل اللي ابدا؟ طالما انت تطلعه يا عم ماشي، امام عاشور مش هيفرق معاك. طب ما انت عندك مصطفى فتحي هو اللي مكسر الدنيا وابنك، وانت مطلعه عرى للتعاون، والتعاون دلوقتي لغايه 1/7 مستني ان كان بيراميدز بنيه الشراء، بيراميدز قال لك مش عايزه. ليه؟ لان التعاون جايب لعيبه اجانب مش عايز مصطفى، فقال لك هيبقى فري في الحاله دي هتعاقد معاه. طب ما انت تخش تجيبه. انا من وجهه نظري في التوقيت ده وفي الوقت ده مصطفى فتحي افيد من بن شرقي، وافيد من مصطفى شلبي، وافيد من زيزو في التوقيت ده. ليه؟ لان هو اللي شايل بيراميدز. بيراميدز دلوقتي ما حدش شايلها الا مصطفى فتحي. انت ليه ما تجريش تجيبه؟ لا ازاي؟ عشان في خلاف بينه وبين ما اعرفش ايه؟ لا ما يجيش. وطلع يقول لك فسيخه، هو جدع وكويس وعبقري في حته المعايره، يطلع يعاير الناس. يا عم كلنا غلابه وكلنا مساكين، ما فيش واحد لعب كوره وكان ابوه ملياردير. هات لي واحد ابوه مرتاح لعب كوره. كل العباقره والاساطير اللي في الكوره كل ابوهم وامهم وعيلتهم كلهم ما كانوش لاقيين ياكلوا. اصل جايبوا بيجامه شبشب زنوبه ده بفسيخه. ليه اعظم لعيب في تاريخ كره القدم والده كان ماسح احذيه وكان وزير للرياضه في البرازيل، وكارلوس البرازيلي مش كان يعني بيبيع بيبسي على ايام الماتشات. ما بنقول لك اهو كله غلابه. بص الناس البسيطه، لان هو الشعب المصري 80% او كل الناس بيبقوا جايين او دايما المواهب بتكون موجوده من رحم المعاناه وبتظهر من ناس بسيطه، ومعظم الشعب المصري هو ده عيب؟ ناس بسيطه عاير الناس بفقرها. طب والحاجه اللي كانت بتبيع محشي نعمل فيها ايه؟ طيب